بس يعني هو ظهر صح؟ الموضوع سهل وبسيط جدا. الكف، اكيد كل حد فينا اتعرض ان هو يجيله كف واخد دواء يعالج الكف، صح؟ طيب، اول حاجه واحنا بنتكلم النهارده هنتكلم عن الكف ميكانيزم، ازاي الكف اصلا بيحصل، ايه الاسباب المشهوره للكف، ازاي هنعالج الكف. هنلاقي ان عندنا ادويه اسمها انتي تاسيف، ادويه تانية اسمها ميوكوليتيك، ادويه ثالثه اسمها اكسبكتورنت. هنفهم معنى كل كلمه من دول وازاي بيستخدموا في التريتمنت اوف الكف. طيب الاول خالص كده، ايه هو تعريف الكف؟ ايه هو تعريف الكف؟ الكف protective mechanism that removes excessive mucus, abnormal substance such as fluid or pus or inhaled foreign material from the upper airway. ايه رأيكم؟ الكف كده حاجة حلوة ولا وحشة؟ حلوة. ده بروتكتيف ميكانيزم ربنا خلقه، صح؟ علشان يحميني. مثلا حد فيكم بياكل فجأة شرق. لا لسه هتاخدوها، هي كانت في محاضرة. لا عادي، يعني انتوا فاكرين ان هي بالترتيب يعني. هي بس دكتوره نهاد اعتذرت الاسبوع ده عن عن المحاضره، المفروض كان عندها الحد، ان شاء الله هتجي لكم السبت باذن الله. ماشي. طيب، بالنسبه للكف فهو حاجه كويسه، صح؟ ده بروتكتيف ميكانيزم ربنا خلقه علشان يعني مثلا حد فينا بيشرب فجاه هيحصل له ايه؟ شرق. وهو بيشرب مثلا هتلاقيه على طول امكح، صح؟ ليه؟ في حاجه دخلت جوه في الايه، في الريسبيراتوري تراكت، وانت بتحاول ان انت تخرجها لان ده مش مكانها الصحيح، ووجودها في الريسبيراتوري تراكت ده غلط. فمثلا حد مثلا بياكل، مش لازم بيشرب، بياكل ممكن يكون شرق برضه في حاجه اكل، هتقعد تكح تكح لغايه ما تخرجها، صح؟ فدايما هتلاقي الكف ده ميكانيزم بروتكتيف جدا، يعني ربنا خلقه علشان يحميك من حاجات كتيره جدا. ماشي. طيب، ولكن ساعات بقى احنا ما بنبقاش عايزين كف خالص. ليه بقى؟ ساعات الكحه بتبقى صعبه قوي وبتيجي ناشفه، وبتلاقي الواحد بيكح كتير لدرجه ان هو ايه، ما مش عارف ينام. ممكن واحد مثلا يكون عامل عمليه وعنده جرح، الكحه دي انتوا عارفين ان هي ايه، بتزود الانترا ابدومينال بريشر مثلا، فممكن ايه ما يحصلش هيلينج للوند والسوتشرز تفك، صح؟ فعشان كده في اوقات انا مش ببقى عايزه الكحه، وساعات مثلا يكون سبب الكحه ده مثلا او هي نفسها ممكن تعمل مثلا ريب فراكشر، نيموثوركس، اور ايفن سينكوب. ده يعني لو الكحه كانت ايه، شديده قوي قوي يعني. فالكحه هي بروتكتيف ميكانيزم، بس ساعات انا مش ببقى عاوزاها او بتبقى انترفير وذ ديلي اكتيفيتي بتاعت البيشنت، فبتبقى مضايقاه. واحد بيكح مثلا حتى بعد الانفكشن، مش بعد ما الواحد بيجي له انفكشن بيفضل يكح شويه، ساعات انت لو ما عالجتش الكحه دي اصلا هي من نفسها ايه، ممكن تروح، صح؟ بس ساعات بتبقى عايز دواء للكحه لان الكحه مضايقاك، بتانترفير وذ يور ديلي اكتيفيتي مثلا، فانت محتاج تعمل حاجه توقف الكحه دي او تقللها. ماشي. طيب خلونا بقى قبل ما نبتدي في التريتمنت نعرف الاول الكحه. يعني انت جالك عيان بيشتكي من الكحه، هل الكحه دي ديزيز؟ يعني الكف ده يعتبر ديزيز؟ امال ايه؟ سيمتوم، جاست سيمتوم. يبقى معنى كده ان هو ليه كوز، صح؟ هو مش في حد ذاته ديزيز، لا ده هو سيمتوم لديزيز معين. ايه هو بقى سبب الكحه؟ هنعرفه، لان طبعا الاهم من انك تعالج الكحه ان انت تعالج ايه؟ سببها، لان هي في حد ذاتها مش ديزيز، هي جاست سيمتوم. ما انت لو عالجت السبب الكحه ممكن تروح، صح؟ ده اول حاجه نبقى عارفينها. طيب الكحه ممكن تبقى اكيوت، ممكن تبقى كرونيك، ممكن تبقى سب اكيوت. ماشي. طيب كمان الكحه حسب بقى مدتها، يعني مثلا الكحه بقى لها 3 اسابيع او اقل دي حاجه اكيوت، اكتر بقى مثلا بقى لها كذا، بقى لها اكتر من شهر يعني هتبقى كرونيك. بين الثلاث اسابيع وشهر مثلا تبقى ايه؟ سب اكيوت. فلو جينا نبص بقى اهي، يبقى لو جينا نبص على الاسباب بتاعه الكحه هنلاقي ان الكحه عندنا هنقول ان هي اكيوت او كرونيك.
الاكيوت غالبا بتبقى سببها ايه؟ ريسبيراتوري انفكشن، حد عنده فارنجايتس او حد عنده تونسيلايتس، يعني اي ريسبيراتوري انفكشن تلاقي بعدها العيان بيكح. تمام؟ دي اكتر سبب مشهور للايه؟ للكرونيك كاف، بتاخد لها 3 اسابيع مثلا وايه وبتروح. طيب الكرونيك كاف بقى مين اللي بتلاقوه بالذات لو كان برودكتيف؟ انتوا عارفين طبعا ان الكف يا اما دراي ناشفه، يا اما برودكتيف يعني معاها ايه؟ سبيوتم، صح؟ الكحه البرودكتيف بالذات الكرونيك اكتر سبب ليها، اشهر ناس بتلاقوهم بتكح الناس اللي عندها ايه؟ الناس اللي بتدخن الاول، صح؟ سموكرز. اكتر ناس بتلاقيهم بيكحوا كحه كرونيك هي الناس اللي سموكر، بتبقى برودكتيف. كمان لو واحد عنده ديزيزز زي البرونكيكتسس او الكرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيزز. ماشي؟ طيب نيجي بقى للسبب الاشهر للكرونيك نون برودكتيف كف، يعني كحه ناشفه. سوري يا جماعه، كحه ناشفه ماشي بس بقى لها كتير كرونيك، ممكن يبقى سببها النيزل دريب، بوست نيزل دريب، ده اشهر سبب للايه؟ للكحه النون برودكتيف. عارفين يعني ايه بوست نيزل دريب؟ يعني واحد مثلا عنده التهاب في الجيوب الانفيه او راينايتس، فبيبقى فيه سكريشن في النوز، السكريشن دي ساعات تقوم نازله من عند الفارنكس كده وتقوم نازله ايه؟ عند اللارنكس، يعني تنزل سوري عند النيزوفارنكس وتوصل لغايه مثلا ايه؟ اللارنكس، فبتنزل على الصدر، صح؟ فتعمل كحه. الكحه دي بتعتبر من اشهر الكحات الكرونيك، سببها بوست نيزل دريب. حتى تلاقيه مثلا ايه؟ تلاقيه كتير قوي في الاطفال، تلاقي الطفل يا عيني وهو نايم عمال يشرق. تشوفوا اطفال كده بتقعد تكح وبالذات بالليل عماله تشرق. ليه بتشرق؟ لان البوست نيزل سكريشن ده عمال ينزل على صدرها، عمال ينزل فبتشرق، بتقعد ايه؟ تكح وتلاقيها بتشرق. ده اشهر سبب للكرونيك نون برودكتيف ايه؟ كف. طيب يجي بعده مين بقى؟ الناس الازماتيك. لو واحد عنده ازمه، حاجه برضو يمكن الناس ما بتاخدش بالها كتير منها، لو واحد عنده جيرد. عارفين يعني ايه جيرد؟ الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس، عنده ارتجاع في المريء. الارتجاع في المريء بتلاقي ان الجاستريك كونتنت عماله ترجع وتطلع في المريء، ممكن بالذات برضو وقت النوم تلاقيها راحت ايه بقى؟ وهي حصل لها زي اسبيريشن كده، فتلاقيه برضو بيشرق وهو نايم، والكحه بتزيد مع النوم. اللي عنده كحه بسبب الجاسترو اسوفيجيال ريفلكس ده بالذات بتلاقي الكحه بتزيد وهو نايم. بتلاقوا كمان الكحه دايما لو هو بالذات يعني اكل اكله تقيله قبل ما ينام. يعني ايه؟ يعني المفروض الصح ان انت ما تنامش على طول بعد الاكل، تستنى مثلا ساعتين او اكتر وبعدين تنام. المريض الجيرد ده مثلا بالذات لو اكل قبل ما ينام ونام على طول، بالذات الكحه بتلاقيها بتزيد. تمام؟ فانت لازم، سؤال مهم جدا، لو رحت للدكتور وحد بيشتكي من كرونيك كف، لازم الدكتور يساله انت عندك ارتجاع؟ بتحس بحموضه؟ دي كلها ممكن يكون الاجابه. يعني ممكن الكحه تتعالج بايه؟ ببروتون بامب انهبيتور، يعني ادويه بتقلل الحموضه او بتمنع الارتجاع. تخيلوا، يعني الكحه بتتعالج مش بدواء كحه، لا، ساعات الكحه بتتعالج بدواء بيقلل الارتجاع. ماشي؟ طيب فدي حاجات ما ننساهاش. طيب ما ننساش بقى ان لو في a new persistent cough with no obvious cause، مخي يروح لفين بقى؟ lung cancer. ده واحد من اسباب الكف. ماشي؟ طيب لو انا عندي persistent dry cough، بتحصل تقريبا في 10 ل 30% من البيشنت اللي بياخدوا الدواء. احنا خدناه قبل كده واتكلمنا عنه، اللي هو مين بقى؟ حد فاكر الدواء ده؟ الايس، اللي هو مين؟ انجيوتنسين ريسبتور ولا انجيوتنسين؟ الكونفرتنج انزيم ايه؟ انهبيتورز. طب حد فاكر السبب؟ what is the cause of dry cough؟ accumulation of bradykinin، لان البراديكاينين ده بيحصل له ميتابوليزم باي angiotensin converting enzyme، صح؟ واحنا عاملين له inhibition، so bradykinin will be accumulated. طيب لو سالتك، لو انا اديت للعيان ده ERPs، هيحصل له كف ولا لا؟ مش هيحصل له. ما ننساش النقطه دي عشان بيجي عليها اسئله كتير. يبقى العيان ممكن يكون لسه واخد بقاله مثلا 5 ايام ولا 3 ايام، حتى الايس لسه واخده
لقوا بعد 5 ايام من بدايه الكورس او 3 ايام مثلا بيشتكي من دراي كف. على طول يجي في بالك ايه؟ ان ممكن يكون الايس هو السبب. عايزه اقول لكم ان في بعض العيانين بيجي لهم المشكله دي بعد شهور، بعد شهور من بدايه ان هو بدا ياخد الايس. يعني مش لازم على طول، مش لازم اول لا، حتى لو هو بياخد بعد شهور وحصل له الدراي كاف تشك برضو ان السبب هو مين؟ الايس. حد شاطر بقى يجمع لي الكلام اللي انا قلته. واحد جاي لك بيشتكي من كف، دراي كف، هتساله عن ايه؟ قول لي بقى. لا وخلينا بس ايه نعمم السؤال الاول. جاي لك عيان مشكلته كلها في الكف، بيقول لك انا بكح، ايه الاسئله اللي هتسالها لي؟ لا كل واحد هيقول حاجه. استنى، productive ولا non productive؟ برافو. اساله عن لو هو عنده مشاكل في الارتجاع. برافو. اقول له ايه؟ مده الكحه حاجه لسه جديده ولا حاجه من زمان عندك بقالها قد ايه؟ اساله انت بتاخد ادويه ايه؟ اساله عن الميديكال هيستوري والدراج هيستوري. برافو عليك. اي حاجه، افتكر اي حاجه. ما هو ده الدراج هيستوري، بياخد ادويه ولا لا؟ حد في دماغه حاجه تانية؟ بتزيد امتى وبتقل امتى؟ اسوشيتد. ممكن مثلا في نايت سويتس هتاخده بعد كده بقى في التي بي مثلا، في التوبركلوزس. ان التوبركلوزس بيحصل ايه؟ بيحصل معاه نايت سويتس، وهتعرفوا اعراض التي بي، فممكن تسال على اعراض التي بي. هل هي معاها بلاد ولا لا؟ ممكن اساله هل انت عندك الرجيك مثلا راينايتس، عندك ساينوسايتس، هل انت قريب جالك ريسبيراتوري انفكشن؟ ما ممكن دي تكون بسبب ان هو كان يعني ساعات في ايام الكورونا بالذات كان الواحد ممكن تلاقي مثلا قعد بقاله كتير يكح بعد ما جاله الدور بتاع الكوفيد 19. بعده بيقعد كتير جدا يكح، ممكن يكون ده السبب. وممكن يكون حصل له الرجي بعد كده، يعني ممكن تبقى الرجيك. فلازم تسال عن الايه الميديكال هيستوري كويس جدا. خلاص. معلش علي صوتك. ما بقول لك اهو. دي بصي حسب هو اول ما حس بالكحه جالي، ما هو ممكن يجي بسرعه وممكن يجي يقعد وقت طويل، فاهماني؟ يعني دي ملهاش. يعني مثلا هو اخد الدواء اهو بقاله كتير عمال يكح، هو استنى على نفسه قد ايه بقى، فاهمه؟ بس هي الفكره كلها انها بقول لك ممكن تيجي بعد، يعني انت لو انت لقيتيه جاي لك بعد شهور وقال لك ده انا باخد، مش معقول يكون هو السبب الايس، ده انا باخده بقالي شهور وما حصليش حاجه. لا، ممكن الايس ساعات بيعمل الكحه حتى بعد ما كان بياخدها بشهور، فاهمه؟ بس عايزه اوصل لك النقطه دي، لان انت ممكن مثلا لو لقيتيه لسه بادئ الايس تشكي، بقاله 3-5 ايام بادئ الايس تشكي. لكن لو قال لك الله ده انا باخد الايس ده بقالي شهور كتيره وما حصليش حاجه، انت بقى ممكن تستبعدي، لا برضو تشكي ان ممكن يكون السبب برضو الايس، لانه بيحصل ممكن بعد شهور. ده اللي عايزه اوصله لك. لكن اكيوت بقى لها كتير، بقى لها قليل، حسب هو استنى على نفسه قد ايه، فاهمه؟ طيب الكف ريفلكس بيبدا ازاي؟ الكف ايه الميكانيزم بتاع الكف؟ بيبتدي بستيميوليشن اوف سنسوري ريسبتورز. المفروض ان احنا موجود عندنا في برونكاي في ريسبيراتوري تراكت في ستيميولاتوري او في سنسوري سوري ريسبتورز. السنسوري ريسبتورز دي بيبقى بتبعت الامبلس بتاعتها لمين بقى؟ للافرنت نيرف اندنج اللي موجود بتوين ميوكوزال سيل. موجود فين؟ في الفارنكس، موجود في اللارنكس، موجود في اللارج اير واي، يعني اللارج برونكاي، في التراكيا. الامبلس دي كلها بتوصل فايا ذا فيجوس نيرف لمين؟ للدورسال ميدالا. الدورسال ميدالا فيها سنتر اسمه كاف سنتر. اسمه ايه؟ كاف سنتر، موجود في الايه؟ في الدورسال ميدالا. يوصل بعد كده بقى من الكاف سنتر يقوم خارج منه افرنت. انتوا عارفين طبعا اللي بيدخل السنتر اسمه افرنت، اللي بيخرج اسمه ايفرنت.
برضو الافرنت هيبقى هيترافل within the vagus، يبقى الفيجاس فيه afferent fibers وفيه efferent fibers. بس المره دي الافرنت رايح فين بقى؟ تفتكروا؟ هيروح للجلوتس، هيروح للفرنكس، هيروح لكل بقى اللي هي ريسبيراتوري ماسلز بقى اللي بتساعد في الكحه، يعني الدايفرام، الانتركوستال ماسلز، كل العضلات اللي بيحصل لها ستيميوليشن وقت الكحه كلها بيوصل لها ايه؟ امبلس تو انيشيت ايه؟ ذا كف. تمام؟ طبعا السنسوري ريسبتورز بقى بيحصل لها ستيميوليشن، ممكن مثلا بسبب ميوكس، بسبب اي حاجه عملت لها ستيميوليشن، يعني اي فورين بودي، اي حاجه عملت لها ستيميوليشن، اريتيشن يعني حصل. طيب نيجي بقى لموضوعنا اللي هو التريتمنت اوف ذا كف. ما ننساش تريتمنت اوف ذا كف سبيسيفيك تريتمنت. انا حطيت ايدي على سبب الكحه، اعالج السبب ده اول حاجه. يبقى treatment of the cough according to the cause. يعني لو مثلا respiratory tract infection يبقى antibiotic، يبقى انا متوقعه بعد الانتيبيوتيك الكحه هتروح، صح؟ امتى بعالج الكحه؟ لو انا حاسه ان هي مضايقه العيان وهو مش قادر يستنى لغايه ما الدواء يشتغل ويعالج الانفكشن دي والكحه تروح، خلاص انا ممكن اديله دواء كحه، صح؟ يعني كحه عماله تصحيه كل شويه من النوم وهو عنده شغل الصبح، انا عايزه انام، انا ورايا شغل، فطبعا لازم تديله دواء للكحه. ما تقولوش استنى بقى كام يوم لغايه ما ايه؟ ما الانتي بايوتيك يجيب النتيجه والانفكشن تروح، لا لازم تعالجه بسرعه. طيب في بقى نون سبيسيفيك تريتمنت. يبقى السبيسيفيك تريتمنت يعني عالج السبب، كلمه سبيسيفيك تريتمنت عالج سبب الكحه اصلا. نون سبيسيفيك تريتمنت اللي انا بقى اشتغل على الكحه نفسها وايه واعالجها وات ايفر بقى ذا كوز. ماشي؟ الادويه بتاعتنا اول دواء اسمه انتي تاسيف. يعني ايه انتي تاسيف؟ الكحه ليها اسم تاني اسمها تاسس. اسمها ايه؟ تاسس. يبقى الكحه زي ما كنا فاكرين لما كنا بنقول لسه ما خدتهاش اعتقد، الفوميتنج كنا بنسميه ايميسيس. الفوميتنج اسمه ايميسيس. فعشان كده لما بدي ادويه بسميها انتي ايميتيك. برضو الكحه اسمها تاسس، فلما بدي ادويه بسميها انتي تاسيف. انتي تاسيف اللي بتعالج الكحه. دي drugs used to stop dry cough. بتوقف ايه؟ يبقى الانتي تاسيف بتشتغل على انهي نوع من الكف؟ الدراي. طيب الميوكوليتيك والاكسبكترانت، شوفوا من اسمها كده ميوكوليتيك يعني بتكسر الميوكس اللي هو الايه؟ السبيوتم، صح؟ اكسبكترانت بتطرد. يبقى هي بيسموها ايه؟ حتى بتلاقوها مكتوبه على العلبه بتاعت مذيب للبلغم وطارد للبلغم، صح؟ بتلاقوا الكلمه دي مكتوبه على العلب بتاعت الادويه. طيب ده يبقى اسمها ايه؟ ميوكوليتيك واكسبكتورانت. يبقى من اسمها كده تشتغل على السبيوتم، يبقى اكيد ده هستخدمها في انهي نوع من انواع الكف؟ البرودكتيف، عشان تو ليكويفاي يعني تزود السيوله بتاعته. ما هو لما يبقى فيسس يعني يبقى مور الفيسكوستي بتاعته عاليه، يبقى لزج، بيبقى صعب يخرج. فانت بتزود الليكويفاكشن وبتحاول تخرجه علشان ايه؟ العيان ما يبقاش ايه؟ متضايق. فده اسمه ميوكوليتيك اند اكسبكتورانت. طيب ناخد واحد واحد كده. اول واحد اللي هم الكف سبريسنت او الانتي تاسيف. الانتي تاسيف هي دراجز زي ما قلنا that reduce intensity or frequency of the cough. طيب هنقسمها لحاجتين حسب الاكشن بتاعها. هي بتشتغل سنترال ولا بريفرال؟ فسميناها سنترال انتي تاسيف وسميناها لوكال او بريفرال انتي تاسيف. السنترال اكيد هتشتغل فين بقى؟ الكاف سنتر، صح؟ حاجه اسمها سنترال، هتروح البرين وتشتغل في الكاف سنتر تعمل له ايه؟ سبريشن. ودول بيتاخدوا اورال عاده يعني. طيب اما اللوكال فدول اكيد هيشتغلوا فين بقى؟ بريفرال. فين؟ في الريسبيراتوري تراكت نفسه. تمام؟ بيشتغلوا على فين بقى؟ فبيعملوا ايه بقى؟ بيقللوا السنسوري ريسبتور اكتيفيشن، يعني يقللوا الايه؟ السنسيتيفيتي بتاعه الريسبتورز اللي موجوده. لان ما هو اصلا الكف احنا حكينا القصه كلها بتبتدي من عند الريسبتورز. فلو انا قللت السنسيتيفيتي بتاعه الريسبتورز يبقى انا كده عملت سبريشن للايه؟ صح؟ فده ميكانيزم وده ميكانيزم. يعني في ناس فكرت انا اروح اعمل السنتر ذات نفسه سبريشن، وناس فكرت طب ما انا اقلل السنسيتيفيتي بتاعت مين؟ الريسبتور اللي هي عندها اصلا بدايه القصه. طيب فالادويه دي كان زي المنتول
وسم ريليتد دراجز هنتكلم عنهم دلوقتي. وعاده دول ساعات بيتاخدوا ثروت لوزنج اللي هو حبوب الاستحلاب، عارفين حبوب الاستحلاب زي الستريبسلز والحاجات دي، او بتبقى فيبر. فيبر ما بتشوفوش حد كده عارفين اللي هو الفيبر بيبقى فيه علبه كده صغننه، بتقوم حاطط ايه شويه كده معلقه منها على نص كوبايه ميه سخنه، وتبتدي ايه تشمها كده. ستيم بيسموها ستيم انهاليشن. ليه بقى؟ دي بتقلل السنسيتيفيتي بتاعت الريسبتورز، وبتعمل ايه ميه سخنه كمان بتدخل بتزود البلاد سبلاي وتعمل ليكوفاكشن برضو. لا يعني ايه يعني ايه بتخلي الميوكس مور يعني ايه فيزيت شويه. انتوا عارفين قصدي سوري ليكويفيكيشن يعني عملوا. طيب اول حاجه اول ادويه هناخدها الادويه اللي بتشتغل سنترال. بتشتغل سنترال زي ما قلنا هتشتغل على الكف سنتر، يبقى اكيد دي ادويه بتدخل البرين وبتعمل سبريشن للكف ايه سنتر. كانت معانا مجموعه مين؟ الاوبيويد، وعلى راسهم مين؟ المورفين. ينفع استخدم مورفين كدواء للكحه؟ حد فيكم شاف حد بياخد مورفين كدواء للكحه؟ مش بيتاخد. ده ليه؟ سايد افكت كتيره، ده دواء جدول صح؟ صعب يتحط كدواء للكحه، بس هقول لكم بعد شويه انه ممكن يستخدم في حالات معينه. او لا مش لا انا بتكلم الكحه لو كانت الكحه سببها لونج كانسر. هو اصلا العيان الكانسر بيشن عافانا الله واياكم يعني بيبقى عنده بين اصلا صح؟ فهو بيستخدم للبين يقلل البين، وفي نفس الوقت بيستخدم ككف سبريسنت المورفين. تمام، لكن هو مش كف يعني، مش حاجه بستخدمها روتينلي يعني. تمام. طيب احنا عندنا الاوبيويد طبعا بتستخدم هنا. عندنا مين بقى اللي هنستخدمه؟ الكودايين والفولكودايين. الكودايين والفولكودايين دول بيستخدموا بجرعات طبعا قليله جدا، يعني جرعات اقل من الجرعات اللي بتعمل انرجيزيا او يوفوريا او حاجات زي كده. الفكره كلها يعني هو نقدر نقول ان الميكانيزم مش كليرلي اندرستورد، بس الاوبيويد زي ما هي بتوصل للبرين بتشتغل على الاوبيويد ريسبتورز اللي موجوده في الكاف سنترز وتعمل سبريشن للكاف سنترز. تعرفوا كده بس، لكن يعني ايه ديفينيتلي الميكانيزم نوت كلير قوي. جاست هي بتعمل سبريشن للكاف سنتر عن طريق الاوبيويد ريسبتورز. طيب الادفيرس افكت بقى. الادفيرس افكت جنرالي هي فيو، لان انت بتاخديها بانتي تاسيف دوز، يعني الجرعات اقل من الجرعات اللي هي ايه ممكن تعمل سايد افكت بتاعت الاوبيويد العاديه. طيب الكودايين يمكن بيعمل كمان كونستيبيشن وانهبيشن اوف ميوكوسيلياري كليرنس. دي مشكلته، يعني العيان اللي هياخد كودايين ممكن يبقى عنده كونستيبيشن او انهبيشن اوف ميوكوسيلياري كليرنس. بس خلينا نقول برضو ان الكودايين نبعد عنه في الاطفال تحت 12 سنه. طبعا الكودايين كان زمان موجود ادويه كحه فيها كودايين، دلوقتي بقى صعب ان انت تلاقي دواء كحه اصلا فيه كودايين، لان الناس العاديه بدات تاخد بالها ان الدواء ده لو خدته بجرعات اعلى هيحصل لي ايه بقى؟ ايوفوريا. فبقت الادويه بتاعت الكودايين تلاقي واحد ما عندوش كحه ورايح الصيدليه يشتري ايه؟ دواء كحه، مدمن على دواء كحه. يعني بقى صعب تلاقي دواء كحه اوبيويد، لان الادويه دي بيحصل منها ادمان. ماشي. فبعد كده بقى خلينا بس نجاوب الاول على السؤال ده، ليه الكودايين بالذات بنبعد عنه في الاطفال تحت 12 سنه؟ لان الكودايين بيتحول في الجسم لميتابولايت زي المورفين. المشكله ان ممكن الاطفال دول يكونوا رابيد ميتابولايزرز. يعني انتوا خدتوا قبل كده الرابيد ميتابولايزرز، يعني الريت اوف ميتابوليزم يبقى عندهم عالي فيتحول لمورفين بشكل اعلى، وبالتالي بيعمل سايد افكت. بيبقى يعني السايد افكت ده الاطفال حساسه ليه قوي، اللي هو ريسبيراتوري ديبريشن، يعمل ديبريشن او سبريشن في الريسبيراتوري سنتر. عشان كده مفيش اطفال تحت 12 سنه ينفع ياخدوا ايه؟ كودايين. ماشي. طيب احنا بقى عشان نحل مشكله الكودايين والادكشن والمشاكل دي دورنا على حاجه كده تبقى سنسيتيف، يعني زي الاوبيويد، شبه الاوبيويد وتعمل نفس الشغل،
لكن ما تعمليش الادكشن والمشاكل بتاعه الاوبيويد. فطلع دواء كده جديد اسمه ديكستروميثورفان، هو مش جديد دلوقتي بس يعني كان ايامها جديد. هو الدواء ده افكتيف، لكن لا بيعمل دراوزنس ولا ايوفوريا ولا انالجيزيا ولا اي سي ان اس افكت، الا بقى في جرعات عاليه جدا جدا جدا. فالايزومر ده اسمه ايه؟ ديكستروميثورفان. اسمه ايه؟ ديكستروميثورفان. الدواء ده بقى دلوقتي بقى افيلابل في نون بريسكريبشن برودكتس فور كاف، يعني حاجات او تي سي. بقيت نلاقي في ديكستروميثورفان وبيتاخد، يعني هو يعتبر دلوقتي the most widely used opioid antitussive. صعب ان انت تلاقي دواء فيه كودايين ويستخدم كانتي تاسيف حاليا. طيب زي ما قلت لكم اهو، المورفين is used for cough in terminal condition like cases of lung cancer associated with distressing cough. يبقى لو سالتك المورفين ينفع يتاخد كانتي تاسيف عادي؟ الا في حالات الناس اللي عندها terminal stages، لان دول طبعا انت بتديهم palliative treatment، حاجات palliative تقلل البين يعني. وانت بتدي المورفين هتديه كمان عشان الديستريسنج ايه؟ كف اللي عنده. يبقى دلوقتي عرفنا اول ادويه من ادويه الانتي تاسيف الاوبيويد. ماشي؟ نيجي للادويه اللي بعد كده، قلنا حاجات سنترال، نيجي بقى للحاجه اللي بعد كده اللي هي ايه؟ لوكالي اكتنج انتي تاسيف، زي الحاجات اللي هي الفيبر بقى. وكمان لقينا ممكن ندي للعيان حاجه يبقى ليها لوكال انستيك افكت. عارفين المخدر الموضعي لوكال انستيزيا، ممكن تديله حاجه شبه المخدر الموضعي دي، يعني بتبقى ليها لوكال انستيك افكت، لان احنا قلنا احنا التارجت بتاعنا ايه؟ اقلل السنسيتيفيتي بتاعه الريسبتور، فاللوكال انستيك ممكن يعمل كده. فلقينا عندنا دواء اسمه بنزوكين، وفي منه دواء تاني اسمه بنزوناتيت، وعندنا بقى ستيم انهاليشن اللي هو الايه؟ انت تشم البخار بتاع الميه ده، وساعات يبقى مضاف ليه حاجات تانية زي الكامفر زي المنتول، يعني حاجات تانية بتضاف زي الادويه اللي انتم بتقولوا عليها ان احنا بنحط منها كده معلقتين على كوبايه ميه سخنه ونبتدي نشم الايه؟ الستيم انهاليشن. طبعا هي بتعمل ايه؟ بتقلل السنسيتيفيتي والاريتيشن اللي موجوده في الكف ريسبتورز اللي موجوده في الفارنكس واللارنكس. تمام؟ هو ده الايه؟ المكان بتاعها، بتشتغل لوكال، ما بتوصلش للايه؟ للسي ان اس خالص. طيب ما ننساش بقى الدواء بتاعنا اللي هو الانتي هيستامين. سمعنا عن الانتي هيستامين ده قبل كده صح؟ في انتي هيستامين بتستخدم دلوقتي في الكف ميكتشر، يعني تلاقي دواء زي مثلا التوسكان ده، شايفين التوسكان ده؟ التوسكان ده فيه اكتر من دواء. من ضمن الادويه اللي موجوده في التوسكان او الماده الفعاله اللي موجوده في التوسكان هي الانتي هيستامين الدايفينهايدرامين. ليه بقى؟ لان احنا لقينا ان الانتي هيستامين بتقلل البوست نيزل دريب اللي هو اشهر سبب لايه؟ للكحه، بالذات لو كانت بسبب الرجيك راينايتس. مش انتوا عارفين ان الانتي هيستامين بتقلل الالرجي وبتعالج الالرجي؟ طب ما انا لو اديت انتي هيستامين هتعالج الالرجيك راينايتس فتقلل البوست نيزل دريب، يبقى كده عالجت بيها ايه؟ الكح، صح؟ والبرونكيال ازمه عالج ايه؟ طيب انتوا خدتوا البرونكيال ازمه خدتوا فيها انتي هيستامين؟ لان الهيستامين مش ميديتور مهم قوي في الازمه، يعني بنلاقي البروستاجلاندنز اهم، بنلاقي حاجات تانية اهم في الازمه بنركز عليها، لكن الهيستامين مش من الميديتورز المهمه في الازمه. تمام؟ فعشان كده لكن تيجي تلاقي مثلا الرجيك راينايتس، الهيستامين هنا بقى مهم، هنا ميديتور مهم جدا في الالرجي بتاعت الالرجيك راينايتس. فتلاقي اللي عنده الرجيك راينايتس مثلا او الرجيك ساينوسايتس ممكن ياخد انتي هيستامين. تمام؟ فبالتالي هي ملهاش انتي باسيف افكت دايركت، ولكن اندايركت عن طريق انها بتقلل ايه؟ الالرجيك راينايتس، وبالتالي بتقلل البوست نيزل دريب. تمام؟ طيب يبقى احنا عندنا ادويه بتستخدم، وزي ما قلت لكم التوسيكان ده فيه لو انت بصيت كده هتلاقي مكتوب فيه ايه؟ expectorant clears chest cuffs soothes the irritated sore throat، واخر واحد فيه كلمه ايه؟ decongestant. يعني ساعات بتلاقي كمان الميكتشر الدواء بتاع الكحه فيه انتي هيستامين، فيه دواء للكحه نفسه يشتغل على الكحه، تلاقي فيه كمان ديكونجستنت، يعني زي الافيدرين مثلا خدناه قبل كده، فاكرينه؟ الافيدرين زي اللي موجود في النقط الانف بتاعت الاوتروفين والحاجات دي. فممكن تلاقي ادويه الكحه فيها حاجه ديكونجستنت.
تمام. لان زي ما قلت لكم اشهر سبب للكحه هو ايه؟ البوست نيزل دريب، اشهر اسباب الكحه. طيب كده يبقى احنا خلصنا مين بقى؟ الانتي تاسف ايه؟ يعمل ايه؟ اللي هو ايه؟ مين اللي يعمل ايوفوريا؟ لا لا، دي كلها حاجه. لا، التوسكان ده فيه حاجات دي كونجستن زي الافيدرين مثلا. هتدور انت بقى على السايد افكت بتاعت الافيدرين، ممكن تحصل. السايد افكت بتاعت الانتي هيستامين ممكن تحصل، لكن ايوفوريا الادويه دي كلها ما بتعملش ايوفوريا، ملهاش علاقه. ايه؟ ايوه، دي حاجات كلها بتشتغل يعني، ما بتشتغلش على ما بتروحش السي ان اس تشتغل على يعني شغلها كله بريفرال اكتر. المدمنين بياخدوا توسكن؟ لا، التوسكن هم بياخدوا ايه؟ في ادويه كحه فيها ماشي، بقول لك فيها كودايين وفيها حاجات زي كده، ولازم بقى تاخدها بهاي دوز اكيد، يعني بيخلصوا بقى بتاع زي كده في المره الواحده، فاهم؟ لكن ده توسكن ده لا، ما فيهوش. لو انت بتزرع على التوسكن يعني بعينه ما فيهوش. فهو حسب ايه اللي مكتوب فيه بقى، في حاجه مثلا اوبيويد ولا لا، فاهم؟ نعم. علي صوتك معلش. اللي هو مين؟ اه، الاوبيويد اللي هي يعني الاوبيويد اللي هي بتشتغل سنترال، ماشي. بس مثلا الديكستروميثورفان لا عادي، ممكن يتاخد عادي في الصغيرين. لكن الكودايين بالذات لان هو بيحصل له ميتابوليزم وبيتحول لمورفين، يعني ممكن الكودايين ده يتحول جوه الجسم لمورفين اصلا، فاهم؟ والمورفين بيعمل ريسبيراتوري ايه؟ سبريشن. تمام. فهو في مشكله لو الطفل ده كان من يعني ايه، من الناس اللي هي عندها جينيتك. احنا اتكلمنا في الفارماكو جينيتك عن الرابيد ميتابولايزر والسلو ميتابولايزر. فلو هو طلع بالذات رابيد ميتابولايزر هيحصل اكيوميليشن لكميه كبيره جدا من الميتابولايت ده في الدم، وهيحصل ريسبيراتوري ديبريشن، والاطفال بتبقى مور ايه؟ مور سسبتبل يعني الريسبيراتوري ديبريشن. طيب الميوكوليتك بقى. الميوكوليتكس دي الايجنتس اللي بتقلل الفيسكوستي اوف ريسبيراتوري سكريشن without increasing the amount، ما بتجيش جنب الاماونت، هي بس بتعمل ايه؟ بتقلل مين؟ الفيسكوستي. زي مين بقى؟ اول دواء ان اسيتايل سيستين والكاربوسيستين. تسمع عنه ان اسيتايل سيستين؟ بيجي كده في صوره بودره، بتحطوها في الميه وتشربوها، بودره فواره يعني effervescent جرانيولز. عندنا كمان الامبروكزول، عندنا البروموهيكسين، الدورنيز الفا، الهايبرتونيك صوديوم كلورايد. دول كلهم ميوكوليتيك، بيقللوا يعني التارجت بتاعهم ايه؟ يقللوا الفيسكوستي اوف ميوكوس او سبيوتم، ولكن كل واحد بطريقته، يعني هم مش بيشير نفس الميكانيزم، كل واحد ليه الميكانيزم بتاعه، ماشي؟ طيب خلونا ناخدهم واحد واحد. اول دواء اسمه الان ستايل سيستين او الكاربوسيستين. بتلاقوا الان ستايل سيستين كده موجود في علبه زي دي كده، وجواها ايه؟ باكيتات كده، حبوب فواره، بتحطيها على الميه وتشربيها بسرعه كده. دي بتعمل ميوكوليتيك افكت. ازاي بقى؟ احنا لو جينا نبص على الادويه او سوري الميوكس، هنلاقي ان الميوكس فيها داي سلفايد بوند، يعني لو بصينا كده هنلاقيهم ايه؟ ماسكين في بعض كده، يعني خطوط كده. ايه اللي بيخلي الميوكس فيزيد ولازج قوي؟ ان الميوكس عباره عن جلايكوبروتين ماسك في بعض بداي سلفايد بوند. الاستايل سيستين بقى بيشتغل ازاي؟ بيحاول يكسر الداي سلفايد بوند، فلما يكسر ما تبقاش بقى ايه؟ كتله واحده كده، ما تبقاش السبيوتم طالع كتله واحده كده، لا، يبقى ايه؟ فيزيت مور، ايه؟ الفيسكوستي بتاعته تقل شويه، ما يبقاش، يبقى لسه فيزيت يعني. الفيسكوستي قليله فيخرج بسهوله جدا، صح؟ فما يضايقش العيان ويقعد يكح، فهو يعني ايه؟ بيساعد ان الايه؟ ان الميوكس ده يخرج، لان الميوكس هو اللي مضايق العيان وهو اللي عامل له الايه؟ الكحه. طيب هو بيعمل ايه بقى؟ بيعمل ان هو بيكسر الدايسلفايد بوند، وبالتالي بيخلي السبيوتم مور لوز، وبيسهل الاكسبكتوريشن بتاعه من البرونكيال تري. تخيلتوا؟ يبقى الميوكس عباره عن ايه؟ عباره عن جلايكوبروتين ماسك في بعضه بدايسلفايد بوند. جه عمل ايه بقى
الدواء الاسيتايلسيستين ده حاول ان هو ايه يكسر الدايسلفايد بوند اللي ماسكه الجلايكوبروتين في بعض. ماشي، فخلاها ايه بقى؟ عمل لها بقت مور لوز وبقت ايزي تو بي اكسبيلد فروم ذا برونكيال تري. تمام. طيب الان اسيتايلسيستين هناخده بعد كده في السي ان اس ان ليه استخدام تاني. هقول لك ان اسيتايلسيستين هيجي لك حد طفل صغير مثلا، الطفل الصغير ده شرب ازازه ستال بحالها، مامته ما خدتش بالها والولد فتح الثلاجه وراح شارب ايه ازازه ستال بحالها، حصل له ايه بقى؟ باراسيتامول توكسيستي. ماشي، بيحصل له توكسيستي. انتوا عارفين الستال، ازازه الستال او الدواء اللي اسمه البارامول او ليه اسامي ثانيه زي البانادول والادول، الماده الفعاله اللي فيه اسمها باراسيتامول. خدتوها؟ اه انتوا خدتوها صح السنه اللي فاتت، خدتوها في الماسكوسكليت. الباراسيتامول ده بقى، يبقى انتوا المفروض خدتوا الانتيدوت بتاعته صح؟ انا كده عماله اقول ايه؟ يبقى الان اسيتايلسيستين ده سمعناه قبل كده في الماسكوسكليتا لما كنا بنقول ايه؟ ان في انتيدوت للباراسيتامول اسمها ايه؟ ان اسيتايل سيستين. خلاص؟ بس طبعا بتتاخد انترافينوس، مش هتقعد تفتح له باكيتات وتحط له، يعني هتديها له بقى انترافينوس حاجه بقى بسرعه، صح؟ طيب برضو من ضمن الميوكوليتيك الامبروكسول. الامبروكسول في دواء اسمه امبروكسول، اسمه كده امبروكسول، او ممكن تلاقوه في اسم ميوكو مثلا، تلاقوا دواء كده بيتباع في الصيدليه اسمه ميوكو. الميوكو ده الماده الفعاله فيه اسمها امبروكسول. ايه هو الامبروكسول؟ واحد من الميوكوليتيك. ده بقى بيشتغل على ايه؟ انتوا عارفين اللنج بيبقى فيه الالفيولاي بتاعت اللنج بيبقى فيها خلايا بنسميها نيوموسايت، لان هي خلايا وفي اللنج يبقى اسمها ايه؟ نيوموسايت. عندنا نيوموسايت 1 ونيوموسايت تايب 2. هو بقى بيشتغل على النيوموسايت تايب 2 يخليها تزود افراز مين؟ السيرفاكتنت. السيرفاكتنت ده بيعمل ايه؟ بيشتغل كانتي جلو. عارفين يعني ايه انتي جلو؟ جلو زي الصمغ، فيقلل ان الميوكس يلزق على الايه؟ على الوول بتاع الالفيولاي، وبالتالي بيسهل ان ايه؟ بيسهل خروجه، لانه بيقلل الفيسكوستي بتاعته. تمام؟ يبقى هو بيشتغل كل شغله على مين؟ عشان لو جالك سؤال في الامتحان اجيب لك مثلا ام سي كيو اقول لك مين اللي بيستيموليت السيرفاكتنت؟ مين اللي بيشتغل على نيوموسايت تايب 2؟ تقول لي الامبروكسول. اجيب لك اختيارات تقول لي الامبروكسول. يبقى انا لو اديتك كل الميوكوليتيك تبقى عارف مين فيهم بيشتغل على السيرفاكتنت، مين فيهم بيشتغل على الدايسلفايد بوند. خلاص؟ عشان الناس اللي بتذاكر ومش عارفه تذاكر ازاي، امبروكسول تقومي حاطه دايره حوالين كلمه سيرفاكتنت ونيوموسايت تايب 2. ماشي؟ ان اسيتايلسيستين نحط خط او دايره حوالين الدايسلفايد بوند، ونحط دايره كمان ان هو الانتيدوت بتاع مين؟ باراسيتامول، ما ننساش. طيب طبعا ده استخدام تاني يعني، بس احنا قلناه ايه؟ باي ذا واي. البرومهكسين بقى بيشتغل ازاي؟ بيعمل البروموكسين ده بيدخل في الايه؟ في يعني ايه؟ والميوكس جلاندز بتصنع الميوكس، هو بيدخل جوه الجلاندز نفسها ويعمل ديسربشن في التصنيع نفسه بتاع الايه؟ الميوكو بوليساكرايد فايبرز. والمشكله بقى ان هو يعني بيدخل في الميوكس جلاند، مش بس الميوكس جلاند اللي موجوده في الريسبيراتوري تراك، دي كمان الميوكس جلاند اللي بتبطن مين؟ الجاستريك ميوكوزا. فبتخلي الجاستريك ميوكوزا، احنا عايزين الميوكس بتاع الريسبيراتوري تراكت عايزينه حاجه سن كده صح؟ يبقى سن ويتطرد بسرعه. لكن في الاستومك بقى، ده هو يعتبر بروتكتيف ميكانيزم في الاستومك، هو اللي بيبطن الاستومك وبيحميها من الاسيديتي. فعشان كده ممنوع ان انا اديه او ابعد عنه في العيانين اللي عندهم بيبتيك ألسر، لانه زي ما هو بيديسربت الميوكوزا اللي موجوده في الريسبيراتوري تراكت، ديسربت برضو الجاستريك ميوكوزا بارير. تمام؟ زي الدواء البايسولفون اللي انتوا شايفينه ده برضو عباره عن ايه؟ مكتوب اهو عليه بروموكسين. طيب من الميوكوليتيك اللي يمكن مش موجوده، يعني هي يمكن لسه جديده شويه او مش موجوده كتير يعني، اللي هو دواء اسمه دورنيز الفا. ايه دورنيز الفا ده؟ ده عباره عن هيومن دي ان ايز، ريكومبننت دي ان ايز، من اسمه دي ان ايز. ايز يعني بيكسر، هيكسر مين؟ دي ان ايه. هو فين الدي ان ايه ده؟
دي ان ايه موجود جوه الخليه، يعني بيدخل جوه خليه يموتها؟ لا، ايوه بالظبط. في حالات لو في اكسترا سيلولر دي ان ايه كان جاي من الانفيدنج مين بقى؟ نيوتروفيلز. كان في خناقه في المكان بقى، والنيوتروفيلز جت بقى، ونيوتروفيلز في دي ان ايه موجود. فده برضو لما انا اعمل اكسر الدي ان ايه اللي موجود اكسترا سيلولر، انا بقلل برضو الميوكس ايه فيسكوستي، وبقلل الادهيزفنس. تمام. طيب ده بيتاخد اكتر للناس اللي عندها السيستيك فايبروزس. تسمعوا عن السيستيك فايبروزس؟ ده ايه؟ من اسمه سيستيك صح؟ تلاقي اللنج كلها سيستس. فايبروزس، فايبروزد، اللنج بتبقى فايبروز. ده ديزيز يعني ايه جينيتك، يعني الشخص بيتولد بيه. هو مش منتشر هنا قوي، ساعات بيقولوا ان هو مش منتشر هنا لان احنا اصلا ما بنشخصش كويس، مش قادرين نشخص كويس. اوروبا بقى منتشر فيها جدا السيستيك فايبروز، لدرجه ان هم بيعملوا حاجه اسمها نيو بورن سكريننج فور سيستيك فايبروز. يعني البيبي اول ما يتولد يعملوا له سكريننج لكل الاطفال، يعني يشوفوا عنده، ياخدوا منه عينه مثلا من الدم، يشوفوا عنده سيستيك فايبروزس ولا لا. سيستيك فايبروزس مشكلته بتبقى بالذات على الجي اي تي وعلى الريسبيراتوري تراكت الاثنين. تلاقي العيان ده يعني غالبا بيبقى سبب الدس كمان اللي هو ريكارنت ريسبيراتوري انفكشن. لان السيستيك فايبروزس لو جيت تبص على اصله ايه، بيبقى اصله في الجين بتاع الكلورايد تشانلز. الكلورايد تشانلز المفروض يخرج مع الميوكس ويخرج مع مين؟ الميه. الكلورايد تشانلز فيها مشكله، الكلورايد ما بيخرجش مع الميه، يعني سوري ما بيخرجش من السيلز، ومع ما بيخرجش مع الميوكس، وما بيخرجش مع ميه. فتلاقي الفيسس الميوكس عباره عن ايه؟ فيسس، حاجه بقى ايه الفيسكوستي بتاعته عاليه قوي، وبتلاقيه بقى ايه كل شويه يجي له بقى ايه انفكشن وقاعد يكح تبقى قصه يعني. فالعيان بتاع السيستيك فايبروزس ده ممكن اديله الدورنيز الفا باي انهاليشن عشان يشتغل كميوكوليتيك، لان زي ما قلنا الميوكس بتاع العيان ده بيبقى عنده الميوكس فيزيت جدا، فيشس يعني اللزوجه بتاعته عاليه. طيب what is the unwanted effect of Dornase alpha? Transient pharyngitis and hoarseness. يعني ممكن يحصل pharyngitis او hoarseness. عارفين الهورسنس؟ الهورسنس خدتوه ايه؟ ايوه خدتوه مع الكورتيكوستيرويدز واحنا بنتكلم في الكورتيكوستيرويد انهاليشن في البرونكيال ازمه. لو تفتكروا ده كان من ضمن السايد افكتس بتاعت الانهيلد كورتيكوستيرويدز. طيب اخر واحد بقى في الميوكوليتيك هو مين؟ الهايبر تونيك صوديوم كلورايد، من اسمه كده صوديوم كلورايد، ولكن هايبر تونيك يبقى مركز صح؟ مركز. المفروض ده بيتحط في النيبيولايزرز. عارفين النيبيولايزر؟ بيعمل ايه بقى؟ بيقلل السبيوتم فيسكوستي، هو عباره عن هايبرتونيك صوديوم كلورايد، يبقى هيزود ايه في السبيوتم؟ الصوديوم. وبالتالي الصوديوم بيسحب معاه ايه معروفه؟ بيسحب معاه ميه. يبقى كده بيعمل ايه في الفيسكوستي؟ بيقلل الفيسكوستي بتاع الايه؟ السبيوتم. وبالتالي هو كمان بيعمل ديسربشن للايونيك بوندز الموجوده في الميوكاس جيل، فبيقلل الكروس لينكينج بين الجلايكوبروتين، وكمان بيعمل ايه بقى؟ يقلل انتانجلمنت. عارفين انتانجلمنت؟ تانجلد تشابك يعني، يقلل التشابك والايه والكروس لينكينج اللي ما بين. يبقى هو بيعمل حاجتين: ديسربت الكروس لينكينج والانتانجلمنت. اوكي. تاني حاجه ان هو بيزود الووتر كونتنت، وبالتالي ات ليكيفايز ذا ايه ذا سبيوتم. طيب what are the therapeutic uses of mucolytic؟ الادويه الميوكوليتيك دي بستخدمها فين؟ اكيد هستخدمها مع ايه؟ مع اي كرونيك ريسبيراتوري ديزيز، زي مثلا كرونيك برونكايتس، الانفيزيما، البرونكيكتس، السيستيك فايبروزس. كل دي ادويه انا محتاجه فيها ان انا اساعد الميوكس اللي عند العيان ده ان هو يبقى يعني مور فيزيت تو بي اكسبيلد ايزلي. بعد كده كمان بوست اوبراتيف او بوست تروماتيك بالمونري كومبليكيشنز. واحد مثلا دخل عمليات ماشي، وانت ركبت له بقى اندوتراكيال تيوب وعمال تدخل له بقى مش عارفه انستيزيا وحاجات. ما هو كل ده لما انت بقى تشيل الحاجات دي بعد العمليه، الحاجات دي كلها عملت له ايه؟
irritation صح؟ وزودت له mucus secretion، فالعيان هيقعد ايه؟ يكح. الكحه واحد بعد عمليه وبعد جراحه ووند ينفع اسيبه يقعد يكح؟ انا من نفسي اول ما يخلص العمليه اروح مدياله ايه بقى؟ ادويه للكحه زي الميوكوليتيك صح؟ عشان ما يكحش كحه جامده تاثر على الايه؟ على العمليه اللي انا عاملاها او على الوند اللي هو عنده اصلا. طيب مع الكرونيك ساينوسايتس او كرونيك اوتايتس ميديا، ما هو الكرونيك ساينوسايتس او الكرونيك اوتايتس ميديا، ما هي الناس دي عندها ايه؟ ميوكاس سكريشن صح؟ بيبقى فيزيت، وانا برضو عايزه اعمل لهم ايه؟ اكسبالشن، يعني ان هو اصلا اساس المشكله كلها الميوكاس ده بيبقى ميديا للانفكشن، فتلاقي العيان على طول عنده انفكشن وعنده كرونيك ساينوسايتس وعنده كرونيك اوتايتس ميديا، المكانين بيبقى فيهم ايه؟ ميوكاس، فانا برضو ببقى عايزه اعمل لهم ميوكولايسيس تو بي ايه؟ ايزلي اكسبيلد يعني. تمام؟ طيب ده بالنسبه لمين؟ للميوكوليتيك. يبقى احنا كده خلصنا الانتي تاسيف، وقلنا الانتي تاسيف يا اما سنترال يا اما لوكال، وقلنا الميوكوليتيك، وقلنا تقريبا كانوا كام دواء؟ كانوا 5 من 5 ميوكوليتكس. وقلنا الثيرابيوتيك يوزز اوف ميوكوليتيك. اخر واحد هو الاكسبكترانت. اكسبكترانت ده دواء بيفاسيليتيت الكاف اب، انت خلاص عملت ميوكولايسيس للايه؟ للميوكس، عايزه بقى حاجه ايه؟ فاسيليتيت يعني اكسبيلنج اوف ميوكس بره الايه؟ ريسبيراتوري تراكت. طيب فطبعا هو الامبورتنت ميجر تو انكارج اكسبكتوريشن اديكويت هايدريشن. كل ما تشرب ميه كتير، دايما اللي عنده كحه لازم من ضمن النصائح اللي تديها له تقول له ايه؟ اشرب ميه كتير، اديكويت هايدريشن. كل ما الميه تزيد في الميوكس كل ما يبقى سهل ان هو ايه؟ يخرج صح؟ طيب فلو احنا بصينا مثلا على اول دواء اسمه بوتاسيوم ايودايد. الايودايد ده ماده بيحصل لها اكيوميليشن في اي جلاند. الايودايد ده بيحب الجلاندز قوي، تلاقيه رايح للبرونكيال جلاندز يأكيوميليت فيها ويستيموليت السكريشن اوف لو فيسكوستي ووتري ميوكس. انتوا عارفين الايودايد يعتبر حاجتين؟ ها اكسبكتورانت وايه؟ ها ميوكوليتيك. يبقى الايودايد هنا لو جينا نركز كده هنلاقي من الميكانيزم اوف اكشن ده هو بيقلل الفيسكوستي اهو وبيسهل الاكسبكتوريشن صح؟ يبقى هو ايه؟ بيشتغل كاكسبكتورانت وكميوكوليتيك الاثنين. هو بيحب البرونكيال جلاند، فتلاقيه دخل في الجلاند اشتغل على الجلاندز، زود استيميوليت السكريشن وزود وقلل ايه؟ الفيسكوستي. ده شكله ايه بقى البوتاسيوم ايودايد؟ ما هو بيحب الجلاندز، يبقى اكيد هيروح لمين؟ ساليفري جلاندز، وهيروح للاكريمال جلاندز فيزود السكريشن، فتلاقي العيان معاه ايه بقى؟ عنده انكريس في اللاكريمال والساليفري كمان. مش كده وبس، ده يعمل كمان بينفول سويلنج في الساليفري جلاندز، الغدد اللعابيه تلاقيها بقت ايه؟ كبرت كده وبقت بينفول من كتر ما عماله حاصل لها ستيميوليشن باي ايودايد. كمان بتلاقي كده في ايه؟ ميتاليك تيست، لان هو بيطلع بقى ويخرج الايودايد مع الايه؟ مع السلايفا، فتلاقي العيان حاسس بميتاليك تيست كده. كمان هو مش بس في اللاكريمال ده كمان بيروح عند مين؟ ثايرويد جلاند، الغده الدرقيه، بيعمل حاجه اسمها هايبوثايروديزم. هناخدها ان شاء الله في الموديول بتاع الاندوكراين، هنعرف ايه علاقه الايودايد بالايه؟ بالثايرويد جلاند. ماشي؟ يعني لحد ما نروح هناك يبقى عارفين ان الايودايد يستخدم في علاج مين؟ هايبر صح؟ اكيد البوتاسيوم ايودايد هستخدمه في الهايبر مش الهايبو، لان هو بيعمل ايه؟ هايبو صح؟ لغايه ما نروح هناك تبقوا عارفين، ساعتها بقى ناخد الايه؟ الديفينيت ميكانيزم بتاعه. طيب بيعمل ايه كمان؟ بيعمل سكين ايرابشن، راش. الايودايد ممكن يعمل زي الرجي كده، بيعمل حساسيه، ممكن بعض الناس تتحسس منه فبيطلع لهم زي راش كده او سكين ايرابشن. اخر دواء بقى معانا النهارده، عارفين يا اولاد مستخلص الجوافه؟ لما واحد يكح يقول له خد ورق الجوافه واغليها واشربها. افتكروا بقى من الجوافه جوايفنسين. جوايفنسين هو برضو الدواء ده جاي من مستخلص من نبات، بسميه تنكتشر يعني انت خدت حاجه نقعتها وخدت الميه بتاعتها. فالجوايفنسين ده يعتبر ايه؟ اورال نون بريسكريبشن، يعني دواء او تي سي، بيتاخد او تي سي عادي، اوفر ذا كاونتر يعني. تمام؟
بيقلل الادهيزفنس والسيرفيس تنشن بتاع الريسبيراتوري تراكت سكريشن، كمان بيعمل فاسيليتيشن للاكسبكتوريشن، لكن الاكزاكت ميكانيزم بتاعه بالظبط يعني ستيل انون. تبقوا عارفين ان في دواء اسمه جوايفينسين او في ماده فعاله اسمها جوايفينسين، دي جايه من مستخلص النباتات وزيها زي الايه، زي ورق الجوافه لما نيجي نغليه وناخد المستخلص بتاعه. ماشي؟ طريقتها مش معروفه بالظبط، لكن احنا لقينا انها بتعمل ايه؟ بتقلل السيرفيس تنشن، بتسهل الاكسبكتوريشن بتاع الميوكس والسبيوتم. زيها برضو عندنا برضو اكسبكتورانس ثانيه زي الامونيوم كلورايد والهيربال ريميديز. هنلاقي في ادويه كتيره زي ايبيكيكوانا، يعني اسامي كتيره قوي هيربال، كلها عباره عن حاجات ايه؟ مستخلص عشبي. ماشي؟ كل دي بتستخدم كاكسبكتورانت. انا ما رضيتش اكتب اساميها، قلت لكم بس هيربال ريميديز تستخدم ان ميني او تي سي كاف ميكتشر. بتلاقي كده ايه كاف ميكتشر عباره عن ايه؟ تلاقي مثلا مكتوب عليه امونيوم كلورايد، تلاقي ايه كاف ميكتشر مكتوب عليه امونيوم كلورايد، تبقى عارف ان امونيوم كلورايد ده ايه؟ اكسبكتور. بس ده اللي عايزاكم تعرفوه. خلاص؟ لكن الاسامي بقى بقول لك في ايبيكيكوانا، في اسامي بقى ريميديز ايه؟ حاجات هيربال يعني. طيب محاضره النهارده واضحه؟ طيب كم سؤال بس اشوفكم كده مركزين معايا ولا لا؟ ها، جالك راجل عنده 65 سنه وهو اصلا كان عنده هايبرتنشن وماشي على انابريل، راح للبرايمري كير فيزيشن complaining of a chronic cough. The cough began when he started. هنا بقى بدأت مع ايه؟ started of the medication. بقول لكم ساعات تقعد بعدها بشهور، تيجي بعدها بشهور، بس هنا بدأت مع الميديكيشن، فالبداية واضحة جدا ايه هو سببها. The most likely explanation براديكاينين. برافو عليك، براديكاينين. البراديكاينين عمل stimulation فعمل كف. Which of the following statement is not true؟ اقروا كده جملة جملة. خلينا من تحت مثلا. Inhalation of water vapor or adequate intake of water is an excellent mucolytic and expectorant. طبعا صح. دايما بدألكم من تحت، بدألكم من تحت. فطبعا دايما اقول لكم ايه؟ اللي بيكح كتير يشرب ايه؟ ميه. يبقى ايه؟ take the home message. اي حد تلاقيه بيكح كتير ومش قادر ان هو تو اكسبيل الميوكس ومضايقه جدا، قول له اشرب ميه كتير. ماشي؟ طيب iodide can be used as expectorant and mucolytic. Yes. طيب mucolytic used in the treatment of productive cough to liquefy copious bronchial secretion. Yes. Peripheral antitussive are used when the cough arises above the larynx. Yes, may. Antitussive decrease the bound and liquefy bronchial secretion. No, of course no. صح ولا بدألكم من تحت بقى. Which of the following drugs can disrupt mucus synthesis within bronchial glandular cells؟ disrupt mucus synthesis. مين فيهم؟ ركزوا بص، disrupt mucus synthesis لان الاسيتايلسيستين بيشتغل على الميوكس بعد ما بيتكون. مين اللي بيدخل جوه الجلاند ويحاول يدسربت السينثيسيس؟ بروميكسين. بروميكسين. يبقى الاجابه البروميكسين. لو ركزتوا كده تعرف هو الوحيد اللي بيعمل ميوكس ايه؟ بيدسربت الميوكس سينثيسيس. الايودايد قلنا ان هو بيزود السكريشن وبيستيميوليت، اللي هو بيزود الاكسبكتوريشن، لكن البروموكسين هو اللي بيدسربت الميوكس سينثيسيس لانه زي ما قلنا بيدخل جوه الجلاند زي ما قلنا في الجاستريك ميوكوزا وفي الريسبيراتوري ميوكوزا، بيشتغل على الاثنين، فبيعمل ديسربشن للميوكس ايه؟ سينثيسيس. خلاص؟ بس ثانك يو يا جماعه.